to turn this tragedy into a triumph. السيدات والسادة، إنني واثق أن المداولات التي ستشهدها قمتنا والنتائج التي ستخرج بها ستعبر عن التزامنا السياسي بمواجهة تغير المناخ والتكيف مع آثاره السلبية. على أرضنا وجالنا العالم قال هنا مكاننا من بداية الحياة من كل البلاد بلدنا فيها حجر بينطق تاريخنا ونيلي شادي يعيش جوا روحنا هنا بداية الحياة شكرا لكم.